amis, j'espère que vous allez bien. مرحبا بكم معنا في une nouvelle vidéo d'analyse et de pronostic. La dernière vidéo درنا un carnage imperfect, une cote ديال 35 دخلناها في البرونوستيك ديال البطولة. J'espère que غنكملو في le même rythme. J'espère que هاد la vidéo إن شاء الله عاوتاني يكون imperfect. Mais sinon حاولوا ديروا votre analyse واختاروا deux choix parmi les choix اللي غادي نحط لكم. هاد la vidéo هادي غتكون على les pronostics ديال l'UEFA Nations League. Donc ديال les matchs internationaux. Le programme il est chargé le week-end. كاين des matchs مزوينين. كاين السبت والحد bien sûr. اختاريت deux matchs samedi و deux matchs dimanche. كما كتشوفوا le programme كاين des matchs مزوينين des matchs intéressants. منهم اختاريت des matchs اللي زوينين بحال l'Angleterre بلجيك. اختاريت la France contre Portugal. و bien sûr اختاريت l'Ukraine contre l'Allemagne. المهم ها هو لو شوا ديالنا. هما لي 4 ماتش اللي اختاريت لكم واللي غنعطيكم ان بتي اناليز ديالهم و لو برونوستيك بيان سور بروبابل. بون لو بروميير ماتش هو ديال l'Ukraine contre Germanie. Donc l'Ukraine contre l'Allemagne. L'Allemagne bien sûr elle reste sur un match nul le dernier match amical ديالها. Mais sinon elle reste sur 3 matchs sans victoire, 2 matchs nuls في l'UEFA Nations League contre l'Espagne ou contre la Suisse. والماتش الاخر contre la Turquie تعادلوا معاهم لا تركي حتى الدقيقة 94. كوتي اوكران خسرات 7-1 لو ديرني ماتش اميكال كونتر لا فرونس. علاش؟ حيت النص ديال الفرقة فيها الكورونا فيروس و لي غارديان بوت ديال ليكيب كاملين فيهم الكورونا فيروس. دونك مطاكي ليهم غير التروازيام غارديان. يعني راكم تفهمتوا شويه ولا بانت لكم شويه الاناليز ديالي. ما غاديش نتفلسف فيها بزاف. بيان سور في لو جروب l'Allemagne هي troisième classement, يعني elle n'a plus le droit à l'erreur. Surtout que le match الجاي عندها عاوتاني contre la Suisse, un match assez difficile. دونك هاد الماتش هذا ما تحاول ما تسقلوش. l'Ukraine بيان سور قلت لكم نص الفرقة ما كايناش, لي غارديان بوت ما كاينينش, خسروا contre la France 7-1 le dernier match. دونك لوجيكمون هاد لو ماتش هذا بيان سور l'Allemagne ما غاداش تخسر, غتربح. دونك غنقادو ان بتي بيت بويلدر حيت لاكوت طايحة ديال l'Allemagne. دونك l'Allemagne تربح و bien sûr plus de un but في le match. Le match sera ouvert كما قلت لكم. l'Ukraine دابا بدوزيام ايكيب لوجيكمون غيكونوا بيوتا في هاد الماتش هذا. لو دوزيام ماتش ديالنا نيغرو كونتر أذربيجان. المهم عارف شويه لو نيفو, عارف شويه لا ديفيرونس انتر لي دو زيكيب. بيان سور بوتيت افونتاج مونتينيغرو اللي هي كلاسيك بروميير ديال لو جروب ديالها, دو فيكتوار كونتر شيبر و كونتر لوكسمبورغ. l'Azerbaïdjan ربحات ماتش و خسرات ماتش. بيان سور l'Azerbaïdjan في لو نيفو جلوبال ديالها ناقصين بزاف, لا ماجوريتي ديال ماتش تيخسروهم. بوغ مونتينيغرو با مال احسن منهم, بلوز او موان احسن منهم. دونك عاوتاني ما غاديش نتفلسفو بزاف. لي جي افونتاج مونتينيغرو لاكوت ديالها 1.40 كتستحق اننا نلعبو عليها ولا نلوحو عليها دي بتيت بياس. دونك كيما كتشوفو كنعطيكم اون اناليز اللي مختصره بزاف باش ما نطولش لا فيديو. و بيان سور ما كاينش شي حاجه كبيره نقولها على هاد لي ماتش انترناسيونال. بيان سور لي جوور ما اغلبيه ديال الناس ما كيعرفوهمش. بون ندوزو لو troisième ماتش ديالنا. لو troisième ماتش هو l'Angleterre contre la Belgique. ان ماتش سور بابي كيبان صعيب بزاف وغادي يكون صعيب بزاف. l'Angleterre عندها با مال لابسون, لا بلجيك حتى هي عندها با مال لابسون. داني ماتش يلاه لعبات اليوم l'Angleterre contre لي بيي دو غال ربحو 3-0. بلجيك تعادلات كونتر لا كوت ديفوار. بلجيك سمعنا بلا تيبو كورتوا إلا بليسي, يعني إلا كيتي ليكيب ناسيونال رجع باش يداوى شويه. كوت افكتيف ديال l'Angleterre كما قلت لكم كاين با مال دابسون. ما كاينش ستيرلينغ, هاري كين جو بونس ما غاديش يكون, ما كاينش راشفورد, ما كاينش فيل فودان. المهم كاين سيغتان زابسونس يعولوا على دي جوار اللي يلاه جداد بحال كالفرت لوين اللي بادي اون سيزون توب دو توب. داني انكس بيان سور حتى هو جوار ديال ساوثهامبتون. ديفونس الي بيان الي بون مزيانين. كاين لي جوار ديال ليفربول
ترينت ألكسندر أرنولد، كاين جيمس ميلر، كاين جوردان هاندرسون. المهم سي اون ايكيب بلوز او موان اكيليبري. هاد لو ماتش هذا نعطوه على البرونوستيك، ولكن بحال غادي نسبق لكم، نسبق واحد لو بتي سيناريو. المهم باش نكمل لكم، دونك كما كتشوفوا ليكيب ديال اللي لعبات بها لونجلتير لو ماتش اميكال: غوميز ساكا ديال الارسنال، كوادي ديال وولفرهامبتون، كيران تريبي. دونك كترشحوا اللعابه ديال ليفربول ولا اللعابه اللي تيتولير. هاد لو ماتش هذا il est important pour les deux équipes. كما تشوفوا في الكلاسمون، لا بلجيك هي الاولى ولونجلتير هي الثانيه. لونجلتير ريست سور ان ماتش نول كونتر الدنمارك. دونك هاد لو ماتش هذا اسمعوني مزيان، الا لا بلجيك ما لعباتش بليكيب تيب ديالها، بيان سور الا ما كانش لو غارديان بوت ديالهم تيبو كورتوا، جو فوا بيان اون فيكتوار ديال لونجلتير. ولكن واخا تشوفوا هنايا لونجلتير ني با فافوريت. دونك فهاد لو ماتش هذا لا بلجيك هي اللي فافوريت، ولكن انا بيرسونيلمون جو فوا بيان لونجلتير ما غاداش تخسر. دونك لونجلتير درو نو بيت، لونجلتير دوبل شونس. و بيان سور لو برونوستيك ان بو ريسكي، لونجلتير درو نو بيت. دونك لونجلتير تربح الا تعادلوا ماتش نول. لو كاتريام اي ديرني ماتش ديالنا هو لا فرونس كونتر لو برتغال. ان ماتش اللي غادي يفكر فرنساويين في لا فينال ديال لورو 2016 اللي كانت داتها البرتغال من وسط فرنسا. كنربحو فرنسا. نشوفو لي بلاتفورم ديال لي دوز ايكيب ils sont en top forme. فرنسا كيما شفتو قبيله يلاه ربحو لوكران 7-1. يا كو دو فيغ يعني لا ماجوريتي ديال ماتش ديالهم ربحوهم صافي لونطون كما خسروش. بيان سور هاد الماتش هذا الى ا دوميسيل. هاد الماتش اللي عاودت لكم عليه هو ديال الفينال ديال لورو، كانت خسرات فرنسا 1-0 مشي ليها لورو. البرتغال تعادلوا كونتر لاسبان لو داني ماتش ديالهم، مي سينون تا هما لا ماجوريتي ديال ماتش كو دو فيغ. دونك سو سون دوز ايكيب كي سون اون توب فورم. لو كلاسمون كيما تشوفوا البرتغال و لا فرنسا عندهم لو ميم نومبر دو بوان، ليجا افونتاج لو برتغال كو لافيراج. هاد لو ماتش هذا انا بيرسونيلمون كنشوف لا فرنسا ما غاداش تخسر مع البرتغال ا دوميسيل. بيان سور كنشوف ولا كنقول هاد لو ماتش هذا يكون ان ماتش دو ريفونش. لا فرنسا كاملين كنعرفوها تا هما عندهم ان افيكتيف واعر: كيليان امبابي في لاطاك، اوليفيي جيرو الدوزيام ميور بوتور ديال ليكيب. لا ديفونس مزيانه حتى هي، ميليو مزيان. البرتغال ميم شوز تا هما عندهم تري بون ليكيب. ولكن هاد الماتش هذا نمشي جو في سيغ مون انستان، كنشوف ان لا فرنسا ما غاداش تخسر هاد الماتش هذا. بيان سور لا كوت ديال لا فرنسا 2-0-5 زوينه، ولكن حنا غادي ناسوديو كوم دابيتود ندورو نو بيت كوت ديال 1.50. كتبان ليا لوجيك، كتبان ليا تري لوجيك ميم. جو فوا با ان فرنسا غادي تخسر هاد لو ماتش هذا. بيان سور لا كوت الي تري انتريسونت. دونك فوالا لا فامي، عندكم 4 ماتش 5 شوا 5 برونوستيك. هاد لو ماتش ديال لونجلتير ولا بلجيك ما تلعبوش حتى تشوفوا لي كومبوزيسيون اوفيسيال ديال لي دوز ايكيب. Mais sinon, le reste, il est bien analysé. Pour les Français, je vais vous expliquer les pronostics. Le premier match, Match Builder, l'Allemagne gagne et plus de 1 but dans le match. Deuxième match, Monténégro gagne le match. Troisième match, l'Angleterre, double chance, ou bien l'Angleterre gagne, match, ticket remboursé, 6 matchs nuls. Et le dernier match, la France gagne, remboursé, 6 matchs nuls. Donc voilà, 4 matchs, 5 pronostics, 5 choix. Analysez le compte, ou bien sûr, les choix. ديالكم وإن شاء الله espérons أن la vidéo يكون un nouveau perfect. Bon courage à la famille, force à nous.